السلام عليكم البنات، كي دايرة؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. البنات، اليوم جيت نتكلم لكم على هاد الفيتامين، فيتامين و على شكل هرمونات. راه واعر البنات هذا، راه مشيت عند الطبيبة ديالي وخرجته ليا، راه واعر البنات هذا، غير جربوه. يعني السيدة اللي عندها الهرمونات ما مقادينش و ديما طايحين ديما طالعين هابطين، هذه راها زوينة واعرة البنات. كيشريوها الناس بوصفه ومن غير وصفه. هذه خرجتها لي الطبيبة، راها واعرة واعرة واعرة. المهم الثمن ديالها شي 117 دراهم هكاك. المهم راها واعرة البنات، هذه شريوها على حسابي.